لازم هان بين الشباب في الدكالات مشان اللي بنبطح من الله. شو بتسوي عندك؟ شو بتسوي؟ يا جماعة. اسحب شو هاي اللي جت؟